اي حروب بتصير في العالم بتاثر على قطاع غزه بالذات، يعني لانه قطاع غزه بعيش على المساعدات يعني، وهذه المساعدات اليوم طبعا تجي من دول اوروبيه، من دول مانحه. اليوم الدول الاوروبيه والدول المانحه صبت كل مساعدات لاوكرانيا وللنازحين، وكله اثر علينا احنا طبعا يعني. الطحين غلي والزيوت غليت وكل الاسعار غليت، وهذا بأثر على المواطن وعلى المستهلك اكثر حاجه. معاناه شديده لانه ما فيش مصاري، يعني انت شايف اسواق والناس بتروح وبتيجي بتشتريش، بتشوف وبتقدرش تشتري. الخضروات عندنا غليت ارتفعت بشكل مش طبيعي، كل شيء ارتفع، يعني هذا كله. تداعيات الأزمة الروسية الأوكرانية وما صاحبها من ارتفاع أسعار، وبالتالي المواطنين يعانون أوضاع اقتصادية صعبة، معدلات البطالة أعلى ما يمكن 49%، خط الفقر تجاوز 50%، 80% من المواطنين في قطاع غزة يعتمدون على مساعدات إغاثية، وبالتالي يضع المواطنين أمام أعباء إضافية لتلبية احتياجات الشهر الفضيل في هذا العام.